السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بجديد ومفيد فعل التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد. فعل التطبيقات في القناة عندي اقدر افك التطبيقات الحديثة اللي بتسهل عليك حياتك اليومية والتطبيقات الفيك وكمان التطبيقات الهاكر. النهاردة ان شاء الله مع تطبيق جديد هو اسمه كروس بلاتفورم ستريمز جيفي. التطبيق ده مساحته 69 ميجا، محمله اكتر من 100,000 شخص. التطبيق ده تطبيق خاص بمشاهدة البث العالمي للقنوات المحلية والقنوات الدولية والقنوات العالمية. تقدر تشاهد أي قناة أنت عايزها، سواء القناة دي موجودة في بلدك أو القناة دي موجودة في بلد تانية، تقدر تشاهدها بسهولة من خلال التطبيق ده. كمان التطبيق ده بيديك مكافآت على الإعلانات اللي أنت بتتفرج عليها على التطبيق، أو أي حاجة أنت بتعملها على التطبيق. آه، بتعمل استطلاعات رأي، حاجات زي كده بتقدر تعملها وبتقدر تكسب منها فلوس وتحقق دخل إضافي أو دخل زيادة في حياتك يعني، أو في الحساب بتاعك. ده كده الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق. مشكلة التطبيق ان هو بيتضمن اعلانات ويطلب منك الاشتراك وشراء التطبيق، بالاضافة لان التطبيق بيكون باللغة الانجليزية ومفهوش لغة عربية. بس كده ده يعتبر نفس شرح التطبيق بالنسبه للمميزات والعيوب. لو عجبك شرح التطبيق يا ريت تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح تطبيق معين رتب في الكومنت لو شفت ميزه او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمه اكتبها في تعليقات الفيديو. بمناسبه لو شفت ميزه او عيب اكتبها في تعليقات الفيديو، فده دايما تنويه بنوع عليه في اخر كل فيديو، علشان لو اي حد دخل شاف فيديو موجود على القناه بقاله فتره طويله وحمل التطبيق واكتشف فيه ميزه او عيب يكتبها. واحنا دايما بنثبت التعليقات بتاعه الناس سواء الايجابيه او السلبيه، علشان كمساعده منه ان هو لاي حد حابب ان هو يخش يحمل التطبيق بعديه يعني، ويشوف الفيديو ويشوف التعليقات اللي مكتوبة ويعرف ان التطبيق حصل فيه تحديث سواء ايجابي او سلبي. علشان في بعض الناس بلاقي كاتبالي تعليقات على فيديوهات موجوده على القناه بقالها فتره طويله، ويقول لي احنا بعد ما حملنا التطبيق لقينا في حاجات مختلفه عن اللي انت قايلها سواء ايجابيه او سلبيه. ده ببساطه لان انت حملت التطبيق بعد نزوله بفتره طويله، اما لو انت حملت التطبيق بعد نزوله بيوم بيومين باسبوع بشهر هتلاقي كل الحاجات اللي انا قايلها الايجابيه والسلبيه هي اللي موجوده على القناه. انما كل اللي بيحمل التطبيق او يشاهد الفيديو بعد نزوله فتره طويله بيلاقي حاجات مختلفه. ليه؟ لان دي تطبيقات يعني بينزل لها تحديثات مستمريه، سواء كل يومين كل اسبوع كل شهر بالكتير قوي تطبيق بينزل له تحديث. عشان كده دايما بننوه ونقول اي حد يكتشف ميزه او عيب يكتبها عشان يساعد غيره. اما لو انت دخلت على القناه ولقيت فيديو الفيديو موجود اللي انت عايزه بتاع التطبيق، والفيديو ده موجود من زمان بقاله فتره طويله 10 شهور 8 شهور سنه، وانت خايف تحمل التطبيق، انت ممكن تكتب لي في تعليقات اي فيديو تقول لي اشرح لي التطبيق ده مره كمان وانا اشرحه لك، اعرفك العيوب والمميزات وكل حاجه عن التطبيق. او ممكن تراسلني على الفيس على اكونت باسمه مراجع برامج، وانا هدلك واعمل لك فيديو مبسط ومفصل لشرح اي تطبيق انت عايزه. وشكرا، سلام عليكم.